تمر اليوم ذكرى الشاعر العربي الكبير أمل دنقل. توفي يوم 11 من مايو 1983. اسمه محمد أمل فهيم أبو القسام محارب دنقل، مواليد 1940. كان والده عالما من علماء الأزهر، وترك أثرا في شخصية أمل دنقل وقصائده بشكل واضح. أطلق عليه والده اسم أمل بسبب حصوله على جائزة العالمية من الأزهر الشريف في العام نفسه الذي ولد فيه أمل. ذهب أمل دنقل إلى القاهرة بعد أن أنهى دراسته الثانوية في قنا، وفي القاهرة التحق بكلية الأدب، لكنه انقطع عن الدراسة منذ العام الأول لكي يعمل. رحل أمل دنقل وترك خلفه اسما كبيرا في الشعر العربي. وترك أمل دنقل بسبب عمره القصير 43 عاما، ترك 6 دواوين شعرية فقط، لكنها دواوين خالدة. ومن أشهر قصائده لا تصالح: البكاء بين يدي زرقاء اليمامة، مقطر القمر، العهد الآتي.